قبل منامي مر ببالي وحي سؤال: لو أن لعمري ميزانا ما المكيال؟ أيقاس العمر بأيام أم أعوام؟ فتأملت جلست أفكر فيما يذكر حين يقال: رحم الله فلان كان وكان وكان. لن تذكر إلا الأعمال. أعمالنا وبها سمت أسماؤنا، نمضي وتبقى هاهنا. أعمالنا وبها سمت أسماؤنا، نمضي وتبقى هاهنا آثارنا. لن أنتظر الفرصة حتى ترأف بي، بل أصنعها بالإصرار الملتهب. لن أقضي وقتي باللوم وبالعتاب، فكثير مروا وقليل ممن ذكروا حين يقال: رحم الله فلان كان وكان وكان. لن تذكر إلا الأعمال. أعمالنا وبها سمت أسماؤنا، نمضي وتبقى هاهنا. أعمالنا وبها سمت أسماؤنا، نمضي وتبقى هاهنا آثارنا. ما أجمل أن تحيا عمرا غال وثمين، بعطائك تسمو أيامك تزدان سنين. لا تسل الأيام متى أبدأ بالتغيير، الآن فخير الوقت الآن يحين. بادر واستبق الخير ستسعد ذاك يقين.